اهلا بيكم في صحبة. صحبة تشدك لقدام. صحبة تفكر بصوت عالي. صحبة تشاركك الطريق. عشان الصحبة تفرق. انا نسيت ان احنا بنسجل. اعتقد ان ال20 ثانية عدوا. الحمد لله. انا فعشان بكلمك من متعملش. 27 انت بتكلمني من الشارع. هو ده الكلام المظبوط. عاملين حلقتين خطيرين، واحدة منهم لسه ما كملتش والتانية لسه ما اتعملتش، بس احنا عاملينهم. لما تبدأ باللي انت مقتنع انك خلصت ان شاء الله بتكون خلصت، يعني فاهم. صح. انا اه. بحب اقول كده فعلا. كيفك زمان شاذلي؟ انا حكيت لك موضوع انتخابات الكلية قبل كده. لا. حاسس اني حكيت لك الموضوع ده قبل كده، لما كنا في الكلية كنت في اكتيفيتي بتاع يوتوبيا ده، وكنا داخل الانتخابات عشان ابقى رئيس النشاط، وكان في حد تاني داخل قدامي يعني. وبعدين ايه، رحت انا قبل الانتخابات ما ميعادها هيجي بشهر، رحت طابع كارت بيزنس كارد كده. مفيش حد اصلا في نشاط طلابي بيبقى عنده بيزنس كارد، او يعني على الاقل يعني في الانشطه ساعتها اللي انا اعرفها يعني. فرحت طابع بيزنس كارد وعليه اسمي وعليه ان انا تشيرمان يوتوبيا مش عارف ايه. يعني اه، خلاص ان الموضوع حصل خلاص، انا فاهم. ايوه افتكرت. آه. فكانت حركه يعني ان انا بحاول اتنبأ لنفسي بان خلاص الموضوع تم، على اساس مش عارف الاجانب بيقولوا ان انت لو عملت كده وخلاص اتعاملت مع الحاجه انها حصلت، فهي بتحصل فعلا في الحقيقه. وهي حصلت ساعتها برضو في الحقيقه، يعني التجربه نجحت معايا. بس انا ما اعرفش ناس كتير جربوا الحكايه دي قبل كده. انت جربت الحكايه دي قبل كده؟ جربتها، فشلت فشل ذريع. بس اقول طبعت لك. كارت برضو ولا عملت؟ لا لا، يعني هي الفكره وانت بتكلم نفسك، يعني مثلا انا كنت لسه بقول لك الاهلي والزمالك كانوا بيلعبوا النهارده. فالاهلي مثلا كان لو كسب كان هيكسب البطوله ال 15، وهو بالفعل كسب. فبعد ما كسبوا طبعوا اللعيبه كلهم بالطاقم الفني كله، بكل الناس لابسين تيشرتات مطبوع عليها مكتوب ابطال السوبر رقم 15. اه، فهم عملوا طريقه الكارت بتاعتي يستخدموها. بالظبط. والماتش ومن برضو من البطولة اللي قبل اللي فاتت كان نفس الكلام لما كسبوا. كانوا كاتبين أبطال الدوري وطابعين التيشيرتات. البطولة اللي فاتت على طول بقى، اللي قبل بتاعت النهاردة، خسروا. أنا أتوقع إن هم كانوا طابعين التيشيرتات. هم بس طابعين خبوها مثلا. بقى. أيوه. يعني تعال نقول كان في مثلا 30 40 تيشيرت. ما كوست برضو بنت لذينه يعني. ما هم السنه الجايه هيكسبوا البطوله فهيستخدموهم، مش مشكله. وجهة نظر برضو، بس هيبقى التيشيرت قديم هيقفشوه. ايوه، بس انا قصدي كانت تجربه شخصيه معاك انت يعني. لا، تجربة شخصية معايا أنا. لا، مش حاسس إن، يعني أو ممكن ما جاتش الفرصة، يعني ما جاتش الفرصة إن أنا أقول أنا بقيت. فبقيت يعني حصلت مرة. كنت مقدم على حاجة وقعدت أقول لنفسي خلاص أنت اللي كذا، أنت اللي هتبقى، أنت اللي هتبقى، وعادي وما بقتش يعني. هي عيبها بالنسبة لي إن أنت أحيانا بتعلي الإكسبكتيشنز بتاعتك قوي. فلما بتتخبط بقى الخبطة هتبقى وحشة يعني. يعني أنا لو قلت لنفسي خلاص أنا السي إي أو بتاع الشركة، وداخل مثلا مقدم على فرصة وبتاع، وأهلت نفسي نفسيا جدا جدا إن هو خلاص أم ده وان أصلا. لو ما بقتش بقى. هتتحطم. مم. عادة بقعد أقول لنفسي I don't care بشكل عام يعني. ايوه، واقعد حصل. و- واقعد أشوف اللي أنا بعمله أركز فيه قوي وهيمشي إزاي. وأفضل أعمل كل حاجة عليا وأقدر أعملها. والنتيجة دي مش مهمة بالنسبة لي خالص. خليني كده احكي لك على موقف من الحاجات يعني المؤثرة الملهمة جدا اللي حصلت في حياتي من فترة مش كبيرة. كنت في الشغل، وكان في اتنين زمايلي. يعني اتنين زمايلي من الشركة القديمة هيبقوا included في اللي انا هحكيه لك ده. حد من ساعة ما انا دخلت الشركة الجديدة، وهو كان بيتابع معايا ان هو بيحاول يقدم معايا في الشركة. وانا قدمت له، يعني هو طلب مني ان انا اقدم له، وانا قدمت له وكلمت الاتش ار وظبطنا الدنيا اكتر من مره. والكلام ده كان بيحصل في شهر 11 سنه 23، يعني من سنه بالظبط من النهارده كده.
فايه ابتدينا في محاولات التقديم دي من شهر 11 2023 لغايه في رمضان كده، في اواخر رمضان. فيعني كان في اواخر شهر 3 بدايه شهر 4، فبقالنا في فكره ان هو بيحاول يقدم، وان احنا بنحاول نظبط انترفيو ونجيب له بوزيشن. كان الموضوع ده بقى له 4 شهور. انا شغال في مجال الكونتاكت سنتر، فالبوزيشن اللي هو كان بيقدم فيه كان بوزيشن تيم ليدر. الشخص ده يعني اللي احنا بنحاول نقدم له من شهر 11 لشهر 4. ففي كل اللي في النص ده كان مشاكل. الاتش ار يكلموه ما هو ما يردش عليهم، فهو يرجع يكلمهم تاني فهم ما يردوش عليه. فمثلا طب الفيكنسي دلوقتي اتقفلت عشان خلاص في حد تاني جه، وبعدين يجي يرجع يكلمني تاني فانا اروح اكلم الاتش ار، وهكذا طول فترة ال4 شهور. المهم جينا في شهر 4. كان انا معايا تريننج، وكنت في النص كده ايه نزلت اعبس شويه عشان كنت زهقان في البريك بتاعي. فنزلت ارخم على زمايلي في التريننج سنتر. فوانا نازل التريننج سنتر، انا ما كنتش شغال يوميها يعني في التريننج سنتر، كنت شغال في مكان اخر. لقيت كان في اوبن داي يعني ساعتها. فالمهم فانا لما نزلت وداخل وبشوف الناس وبشوف الاتش ار، فاذا بي حد انا لما شفته كده انا حاسس ان انا اعرفه. يعني انا نازل اعمل ايه؟ انا نازل اعبث، انا مش نازل اشتغل، مش نازل ادور على حد. انا نازل بس ارخم على الناس كده. حتى ممكن مش فاكر حتى انا لو كنت في بريك ولا لا، اللي هو ايه يعني كنت بخطف نفسي 5 دقايق كده ولا حاجه. فشفت حد حاسس ان انا اعرفه بس انا مش متاكد. عارف انت الاحساس ده اللي هو لما انت تبقى شايف حد انت مش عارف انت عارفه ولا لا، ونفسك تساله هو انا اعرفك، بس بتبقى لحظات مريبه جدا. فسالت يعني زميلتي في الاتش ار بقول لها هي البنت دي اسمها ايه؟ قالت لي ما اعرفش. انا قلت لها تقريبا اسمها مريم. اندهلها كده، راحت قايله لها مريم، فردت عليها. فطلعت فعلا بنت انا اعرفها من الشركه القديمه. فبقى ايه ده، ايه الاخبار وبتاع، انت بتعملي ايه هنا؟ قالت لي انا مقدمه ايجنت بوزيشن. ف... فانا استغربت لان البنت دي انا عارف ان هي شغاله بقالها 3 سنين تقريبا كسوبرفايزر او كتيم ليدر. والسوبرفايزر او التيم ليدر ده بيبقى above الايجنت ليفل، يعني الوظيفه اللي فوق الايجنت على طول. مدير فست... يعني الايجنت. مدير الايجنت اه. فانا بقول لها طب ليه مش مقدمه تيم ليدر؟ ليه مش مقدمه سوبرفايزر؟ قالت لي لا اصلا انا ما لقيتش الفرصه ومش عارف ايه. قلت لها طب خلاص هبقى ايه اكلم الاتش ار كده وارجع لك تاني. وهي كملت في اليوم ده واكسبتد ومشيت. جيت انا تاني يوم، فبكلم الاتش ار يعني بشوف لو يقدروا يعملوا لها حاجه، لان هي فعلا عندها الاكسبيرينس. طب ما تقدمي في البوزيشن بتاعي. فالاتش ار قالوا لي اه خلاص فعلا ينفع وممكن نظبط لها انترفيو، بس تبقى عارفه ان هي لو قدمت كسوبرفايزر وفشلت في الانترفيو مش هتقدر ان هي ترجع تاني للايجنت بوزيشن، مع ان هي كانت اوريدي اكسبتد فيه. هي حاجه يعني في البروسيس بتاعت الشركه. فانا تمام. امم. فانا رحت بلغت الكلام ده، فهي قالت لي لا خلاص انا هاجي ايجنت، انا مش عايزه اريسك الموضوع يعني. واتقفل الموضوع على كده. رجع الشخص التاني اللي هو اللي احنا كنا بقى بنقدم له من شهر 11 ده. الدنيا مشيت معي ودخل الانترفيو واكسبتد في الانترفيو. فانا رحت مبلغه وقلت له لا طب بص بقى، اصل كان في كذا مقدم، طب ما تكلمه قول له الانترفيو شكله كان عامل ازاي، عشان هو كان قلقان من فكره الانترفيو. فلو عرف ان الانترفيو يعني ايزي ممكن يقدم ويدخل على نفس البوزيشن. فاتكلموا يعني مع بعض. والبنت اللي انا قابلتها بالصدفه في الشركه دي خلتني اقدم لها يعني اخيرا في البوزيشن بتاعها. واتقبلت فيه، عملت برضو الانترفيو واتقبلت فيه. فكده الاتنين ايه اللي حصل لهم؟ الاتنين الاتنين اشتغلوا مع بعض. الاتنين اتقبلوا في الفيرست انترفيو. جميل. جه بقى عندنا تيست كده بيتعمل على تول اسمها جوريلا. بيبقى اي كيو تيست. عارف انت امتحانات البنوك اللي هو الاي كيو اللي بيتعمل في البنوك ده؟ حاجه شبه كده. بيتبعت برضه للناس كلها. كانت لسه مرحله تجريبيه يعني. اتبعت للبنت الاولانيه اللي هي بتاعت شهر 11 دي، وامتحنته وللاسف ما عدتش. وما اتبعتش للبنت التانية اللي انا قابلتها صدفه، والبنت دي كملت واشتغلت. فانا لما وقفت كده مع نفسي بقى ايه، ابص على الحدوته الطويله اللي انا بقالي ساعه وربع بحكيها لك دي. لقيت
مستني الفقرة الملهمة بفارغ الصبر. لقيت ايه بقى؟ سبحان الله، ربنا كان معطل البنت اللي بتقدم من شهر 11 لشهر 4 بس عشان تدخل الانترفيو الاولاني، تعدي وما تشتغلش وتقع في الجوريلا تيست ده، عشان البنت التانية اللي هي جاية تقدم على ايجنت ليفل وانا ما اعرفش ان هي جاية الشركة، انا اقابلها بالصدفة البحتة واعرض عليها الموضوع فترفضه، وبعدين تعرف لما البنت التانية تعدي في الانترفيو اللي هي بس جاية تعدي في الانترفيو في شهر 4، فالتانية تاخد قرار ان هي خلاص تمام انا هقدم، فتاخد القرار وتقدم وتتقبل وتشتغل، والبنت التانية عمرها ما جت اصلا الشركة. فايه ده بقى يعني؟ القصة دي يعني انا لو عايز احكيها في مسلسل انا هقعد اتخيلها بقى ونعمل صدف ونقول يا نهار ابيض وبتاع. ف بس هي قدامي شكلها عامل ازاي، دي حاجة واقعية جدا، اللي هو انت بتعمل ايه؟ انت كده كده كل حاجة مكتوبة لك، يعني هو ده رزقك، هو ده اللي مكتوب لك، انت بس بتسعى بتعمل كل اللي عليك، بتعمل كل اللي انت تقدر عليه. فحتة مثلا ان انت تكتب ان انت تعمل لنفسك الكارد، ان انت تبقى الشيرمان بتاع ال الستودنت اكتيفيتي او كده، اعتقد ان دي حاجة من الحاجات اللي انت كنت قادر تعملها، حاجة من الحاجات اللي هي تبقى قادرة تحفزك. بس النتيجة بتاعت مين؟ النتيجة مش بتاعتنا بقى، انا هعمل كل حاجة. والله يا اخي الموضوع ده يعني بستغرب انا الناس اللي بتقول انه مفيش اله وان ده كله بيحصل فعلا بقى صدفة، وانه يعني مفيش ترتيب ومفيش حاجة مكتوبة وكده. يعني امال ايه يعني؟ فاهم؟ تلاقي الحكاية دي شغلاني بقالها شوية، الناس اللي هي بتقول ان مفيش ربنا. بس الكلام ده مش ليهم، يعني هما كده كده اعتقد هما مش بيقتنعوا بالمناقشة المنطقية. بس انا للناس بقى العاديه اللي زينا اللي هم مؤمنين عادي ان في اله، بحس ان هو ده اهو، اهو، هذا هو الاله. واضحه هي زي الشمس. ايوه. فازاي يعني ما جاتش؟ فطبعا أنا موافقك، النتيجه دايما عمرها ما بتبقى بتاعتنا. هي بس الفكره هو ان انت تعمل الكارت، او ان انت تطبع التيشيرت، او ان انت تعتبر ان الحاجه دي حصلت. هل ده سبب من الاسباب اللي بيؤدي ليه للحصول عليها ولا لا؟ يعني ما احنا كل حاجة في الدنيا هنتفق ان هي طبعا نتيجتها دايما بتاعت ربنا، وان هي كده كده مكتوبة من الاول. مش مكتوبة بمعنى ان انا ماليش اختيار، بس مكتوبة بمعنى ان انا ليا اختيار وربنا عارف انا هختار ايه، او ومحدد نتيجة كل الاختيارات. بس انا قادر اعرف بداهة زي ما مصطفى محمود بيقول، ودي حاجة مش محتاجة علم وفلسفة ومنطق، بالبداهة انت عارف ان انت ممكن تسجل الحلقة دي او ما تسجلهاش. بس هتسجلها هيحصل نتيجة فلانية، مش هتسجلها هيحصل نتيجة فلانية. النتائج مش بتاعتك، الاسباب بتاعتك. فهل ده سبب بقى من الأسباب ولا لأ؟ هو ده السؤال، إنك أنت تعتبر الحاجة حصلت. بس اللي أنت قلته بقى تاني ردا عليه كان كويس، اللي هو برضه فكرة طب ما لو ما حصلتش وأنا جهزت نفسي إنها حصلت، فممكن ده يأثر عليا بالسلب. فإزاي تقدر بقى توزن ما بين دي ودي؟ ده السؤال اللي بيدور في بالي حاليا. مم. اعتقد ان هي من ضمن السعي، يعني انا عشان اوصل برضو ما انا لازم اسعى، ما هو انا مش عشان هي مكتوبه لي فخلاص هقعد احط بقى رجل على رجل واعمل لي كوبايه شاي، ما هي كده كده مكتوبه لي. بس هي مكتوبه لي، بس قصادها ان انا لا، ما انا لازم اعمل حاجه، يعني انا مش هفضل قاعد مش بعمل اي حاجه وكل حاجه هتيجي لغايه عندي. فربنا برضو يعني امرنا بالسعي، فانا لازم اسعى، فهو ده اعتقد ان ده جزء من السعي. آه، تحفيز النفس ان هي تفضل شغاله وان هي تفضل تجري لقدام وتتحرك والكلام ده. مم. هو برضه فكرة تانية عشان يعني ما يبقاش فتحنا الباب وما كملناهوش، إن إحنا مش عارفين هو إيه اللي مكتوب. يعني دي نقطة جوهرية في الموضوع. صح. فأنا مثلا لو قعدت وحطيت رجل على رجل وقلت اللي هيجي لي هيجي لي، انا اصلا مش عارف ايه اللي هيجي لي. فانا الحل الوحيد قدامي ان انا اجرب اجيب حاجات، او يعني اسعى عشان اجيب الحاجه، وعشان مثلا اشتغل، او عشان اشتري حاجه معينه، او عشان ايا كان الهدف بتاعي ايه يعني. لازم اسعى له لان انا ما اعرفش هو مكتوب لي ولا لا. فانا هجرب، ولما بقى اجرب واعمل كل اللي اقدر عليه، ساعتها بقى هكتشف هو مكتوب لي ولا لا. مفيش حل تاني يعني غير ان انا اجرب. ايوه.
بس بس ده ممكن ياخدنا لفكرة الاكسبكتيشنز، اللي هو الجزء بقى التاني اللي هو بتاع أنا لو جهزت نفسي ما جهزتش نفسي. يعني نفسيا ان انا متأهل ان انا هنجح ولا ان انا ممكن ما انجحش. طب ولو انا متأهل ان انا ممكن ما انجحش، هل ده اصلا بيقف عائق قدام النجاح في حد ذاته؟ لو انا متأهل ان انا ممكن ما انجح، اه. يعني انت دلوقتي عايز ما تعمل حاجة معينة. اعتقد هي هنا هتبقى مشكلة شكلها عامل ازاي. هي هنا مشكلة نفسية تؤثر على اليقين. هو انا مش عارف اصلا انا فشلت ولا نجحت. يعني انا فشلت من ايه ولا نجحت في ايه. قصدك انت مش عارف اذا كنت حصولك على الحاجة دي في مصلحتك او لا؟ اه. يعني ما هو صحيح. حصولي عليها فشل ولا نجاح. ده ممكن عدم صحيح. حصولي عليها هو ده النجاح. هو ممكن يطلع حاجة كانت احسن لك، ويطلع هو ده فعلا النجاح، بس انت مش عارف وقتها. انا مش عارف وقتها فيقيني بقى شكله عامل ازاي. اللي هو انت بس مؤمن يعني ان طالما هو ده اللي حصل يبقى هو ده الخير. 100%. هو الفكرة ان هو انا كلام بيطلع مني احيانا، واحيانا مش بيبقى ليقين 100%. بس يعني لا، لما انا بقول الكلام اقرب ودن لبقي هي ودني. ودنك. فانا اول حد هسمع الكلام، فهبقى عايز اقوله دايما لنفسي وافكر بيه نفسي وافكر نفسي حتى بالقصة اللي انا حكيتها دي. دي بالنسبة لي حاجة ملهمة جدا. اللي هو كمية للإنسان كمية الصدف اللي حصلت. هي بتقدم من 11 فتفضل موجودة الأربعة، فدي تيجي أربعة وأنا أقابلها بالصدفة أربعة، فدي تعدي الانترفيو عشان دي تدخل، بعدين دي تمشي فدي تكمل. وهي مشيت على فكرة في الآخر برضه مش شركة بنت التانية. اصلا بعد كل الصدف دي. لا بس مشيت بمزاجها، يعني بعد ما اشتغلت شوية كده مشيت لحاجة مم. تانية عايزين نعرف بقى ايه اللي جابها الشركة، يعني اكيد هي جت عشان تعمل حاجة معينة لحد معين. نكمل صح. بقى القصة أيوه. بقية الأيام. احنا عايزين نعرف قصة حياة بقى بقية الناس اللي اتعاملت معاها في الشركة. هحكي لك برضو على حاجة يعني حكيتها لك كتير قبل كده، واعتقد ان انا حكيتها بس باختصار سريع. لما انا كنت في الشركة قبل ما امشي الشركة القديمة، وكنت مقدم على بوزيشن اعلى من البوزيشن اللي انا فيه، وكنت اولموست هتقبل خلاص، بس جه وقت الجيش. امم. وساعتها كان بالنسبة لي كنت بقول لنفسي ده أسوأ يوم في حياتي، لدرجة ان انا كنت يعني عينيا دمعت وصعبت جدا على نفسي وانا واقف قدام الشركة بعد يوم طويل جدا وفترة عصيبة يعني من المعافرة والزق وكل حاجة. وخلاص بقى انا شايف ان انا فشلت فشل ذريع. اللي هو انا ما نجحتش. انا بقى مقدم على حاجة، فبمفهومي انا ما نجحتش ان انا احصل على الحاجة اللي انا نفسي فيها. ففشل. ومش فشل بس، ده كان بالنسبة لي فشل بعقاب. ده انا داخل الجيش اللي هو اكتر حاجة انا مش عايزها، واكتر حاجه انا عايزها بتجري مني، عمال احاول امسك فيها وهي عماله تجري، واكتر حاجه انا مش عايزها بقى انا بحاول اسيبها وهي قافشه فيا مش عايزه تسيبني. ودخلت الجيش. نتيجه ده بقى كان ايه؟ وهنا بقى هنرجع للحته زي ما انت كنت بتقول. لو فاكر لما كان اشرف بيقول اكيد ربنا ليه حكمه، وحكمه ربنا في الحته دي انا لسه ما عرفتهاش او عرفتها، فانت قلت احنا بنختار ستوري معينه. انا الستوري بتاعتي في الحته دي كانت ان طبعا هي الستوري ما جاتش في وقتها، لان الانسان برضه بيبقى محتاج يتضرب وقتها. الستوري جت بعدها بشويه. لما جيت ابص بقى كده من فوق انا اتعلمت ايه. انا قريت كتب تكاد تكون غيرت حياتي وانا جوه الجيش. اتعلمت اتعامل مع ناس كتير جدا على عكس الناس اللي انا شبههم وهم شبهي. اتعاملت بقى مع كل الناس مش بس مع الناس اللي هم شبههم وانا شبهي دول. فبقيت عارف اتعامل مع ناس بشكل اكبر وزودت في مهاراتي في التواصل بشكل عام. مثلا دي برضو حاجة من الحاجات اللي انا اتعلمتها. آم، قربت بربنا اكتر في فترة، لان انا كان مقفول عليا بقى مقفول عليا تماما. ما آه، عندكش اوبشن تاني. ما عنديش اوبشن تاني فعلا. كان في شوية حاجات كده كتير اتعلمت، مثلا مش بس مهارات تواصل، اتعلمت مهارات حياتية
انا كنت مثلا بروح سوق العبور واشتري خضار وحاجات كده، وانا كانت اخري اصلا ماما تقول لي هات لي كيلو خيار وانت مروح عشان نعمل سلطه زبادي. الموضوع اختلف تماما بقى، بقيت اتعامل مع تجار وازاي افاصل وشويه مهارات برضو في الحته دي. كل ده انا اتعلمته بعد الجيش. بقى الموضوع مختلف تماما، الابواب اللي هي بتتفتح دي من غير ما الواحد يخبط عليها. طب انا هشوف كل ده فين لو انا قافل على نفسي الباب القديم اللي انا نفسي قوي فيه ومش عايزه ابدا يتفتح عليا؟ مش هاجي، مش هشوف ده اصلا، مم. مع ان هو ده الاحسن، ده اللي مكتوب لي، ده الخير هنا. بس انا الناحية التانية. فنتيجة اصلا القصة دي كلها كده على بعضها، ان هي علمتني ازاي ان انا ابقى راضي، علمتني ازاي يقيني يبقى قوي، ان فعلا هو ده الخير. ما انا ما كنتش هتعلم يعني ايه يقين اصلا، يعني ايه ان انا اثق في حاجة انا مش شايفها او حاجة انا مش عارفها. ما هي برضو مش حاجة سهلة بصراحة. مم. يعني كل واحد فينا عنده قصة شبه القصة اللي انت حكيتها دي، محتاجين ان احنا نفتكرها. وما اعتقدش ان هي قصة واحدة، اعتقد ان هي ممكن تبقى 100 قصة، ممكن يبقى كل يوم قصة. ف ما بناخدش بس بالنا منها يعني. ولما بتحصل زي ما انت قلت كده، لما بتحصل في وقتها انت بتبقى حاسس ان انت متضايق او متشعبط في باب مقفول، وفي بيبان تانية مفتحة كتير بس احنا مش شايفينها. هنختار انهي حدوتة بقى في الحواديت، وهنبص في انهي باب من البيبان المفتوحة، وهنمسك في باب مقفول ولا لأ؟ يعني حاسس ان كل واحدة من دول، كل سؤال من دول محتاج له 15 حلقة مثلا كده نقعد نناقشوا فيها عشان نقدر نوصل لحاجة. صحيح. بس ايه اللي يخليك، ازاي ممكن انت مثلا دلوقتي بتقول في الاول ان انت بتقول I don't care، ولا ده كان في حلقة تانية، ولا ده لا كان في لا، الحلقة انا دي؟ انا قلت هنا في الحلقة دي ان انا I don't قلت care. كده صح؟ صحيح. ف انا مش فاكر هو كان في التسجيل ولا بره التسجيل. فلما قلت كده I don't care، انت اعتقد يعني من معرفتي بيك انت فعلا في معظم الاوقات بتبقى مش فارق معاك قوي النتيجة، يعني انت بتعمل الحاجات وفعلا مش مهتم قوي النتيجة تطلع عاملة ازاي. ايه الحاجات اللي بتساعدك انك انت تعمل كده؟ يعني ازاي بتقدر انك تتخلص من التعلق بالنتيجة؟ عشان بحس ساعات ان دي حاجة مش دايما بعرف اعملها. والله ولا انا مش دايما ببقى قادر اتخلص من تعلقي بالنتيجة بنسبة 100%. بس انا فعلا ببقى قادر ان انا اتخلص من الموضوع بشكل كبير. يعني حاليا مثلا في الشغل احنا مستنيين نتيجة حاجة معينة، ده في الوقت الحالي. أه بقعد احكي لنفسي الستوريز دي، لان عادة اغلب الناس بتبقى متمسكة بالموضوع كأنه حياة او موت. و... والانسان بطبعه اوبتيمستيك، بيبقى متفائل جدا ان هو نتيجته هتبقى رايحه ناحيه الحلوه. يعني ممكن يبقى واحد مش مذاكر للامتحان، عمره ما جه اصلا، عمره ما فتح الماده، بس هو داخل الامتحان يقول لك يا عم انا هكتب الاسئله في الاجابات وهنجح، وبيبقى قاعد مستني النتيجه. انا بعمل كده. فهو فهو الانسان متفائل بطبعه، فدايما الاكسبكتيشنز عاليه جدا. فانا لا، تعالى بقى ايه، نجيب مع بعض الاكسبكتيشنز دي، ندمرها، ننساها، ونمسك في حتة احنا كنا بنعمل ايه. لو انت عملت اللي عليك كله، او عملت كل اللي انت تقدر عليه، خلاص حطيت مجهودك في الحتة دي، ما تهتمش. فتاني انا سمعت الكلام ده من نفسي كذا مرة. ولما بتيجي بقى تفتح الكلام ده مع حد فانت زي ما انت قلت كل واحد بيبقى عنده ستوري عادة، فبيبقى بيحكي حاجة، بيشير حاجة، ففي حتة جواك بتبدأ تتغير مع الوقت. كمان بكتشف ان ايه ده، الموضوع مريح جدا، مريح بشكل مش طبيعي. خلاص انت بتعمل كل حاجة. بص في حاجات برضو يعني جت في دماغي دلوقتي وانا بتكلم معاك، في حاجات نتيجتها لازم تبقى مرعبة، لازم ابقى دايما شاغل نفسي بيها. الامتحان الكبير. ايه اكبر امتحان؟ يوم القيامة. طب تعالى نقول I don't care. هنروح في داهية. المشكلة بقى اللي انت اول ما قلت موضوع ان انا بكتب السؤال في الاجابة ده، انا ده اللي جه في بالي. دي اول حاجة جت في بالي، ان انا بتعامل مع الامتحان ده بالطريقة دي، فاهم اللي هو ايه؟ انا هكتب السؤال في الاجابة بس مش غالبا مش هتظبط، ربنا يستر. ربنا يستر فعلا. انت جاي يا عم تقلب علينا المواجع ولا ايه؟ يعني نعمل ايه بقى، نستعد؟
محتاجين نستعد يا استاذ خالد. صحيح. انا محتاج محتاج اروح عشان اعرف استعد. الحقوني. احنا بقى هنقلب على الصبغة على طول من دلوقتي. ايوه، هندخل كده الحلقتين في بعض. دي بقى حلقة الأسبوع اللي جاية يا شاذليك ما شاء الله. انتظرونا في حلقة شائقة مع الصبغة. وفي فرق بين شائقة وشائكة، يلا ما علينا الموضوع ده. استنى، طب أنت هتعمل فويس أوفر لوحدك؟ الصبغة خش. يوم الجمعة الأول من نوفمبر مع شاذلي وأحمد خالد في بودكاست صحبة. انت عشان خدت كورس الصوتيات بتعلي عليا، بس انت صوتك احلى من صوتي الصراحة. عجبني، لا حلو الاداء ده، الكورس عامل شغل خليه. ده تعليمك يا شاذلي. لا ما انا ما كنتش يعني، مش مشكلة، ده كريدت مش بتاعي فمش هاخده. ما ده البرواز بقى كده بقى. نرجع نشوف الحلقات احنا القديمة. بقى نرجع الحلقات اللي فاتت واستنوا الحلقات اللي جايه، واعملوا اشتراك على القناة. ومفيش مصادر عندنا لان احنا اصلا ما عندنا، احنا نفسنا ما عندناش مصادر. احنا ما عندناش حاجة احنا. والله يا خالد حلقة يعني، حلقة. حسيتك الشمعة فيفي جدا فجأة. حلقة حصلت، بس أيوة. كنت لسه بتفرج عليه دلوقتي. بتفرج على حلقة ابو زيد خضر. عامة هي حلقة جميلة لأني بقالي شوية ما شفتكش، وأنا مستني جدا إن أنا أشوفك في الحاجات اللي معاك.